إلى الانتخابات يعود الصدر، الدخان الأبيض يخرج من الحنانة، وزعيم التيار يعلن العدول عن المقاطعة. لذلك اقتضت المصلحة أن نخوض الانتخابات بصورة مليونية، فإن الفاسدين يراهنون على قلة عددكم، وأراهن على كثرتكم وثباتكم. صيام 43 يوما أنهاه الصدر بمؤتمر الدقائق الخمس، إعلان كفيل بدفع مناصره إلى مشاركة مليونية في انتخابات تشرين للعودة كواليسها يكشفها الصدر عقب تسلمه ورقة إصلاحية من القوى السياسية دعته إلى المشاركة. نعم، إنها ورقة ميثاق إصلاحي معتد بها كمرحلة أولى. تلك الورقة الإصلاحية التي يجب أن تكون ميثاقا وعهدا معهودا بين الكتل الموقعة وبين الشعب الحبيب بسقف زمني معين. للصدر تاريخ حافل بالمقاطعات تراجع في أغلبها، لكن العودة الأخيرة لها رمزية كبيرة وتمثل انفراجة قد تزيح شبح التأجيل ورسالة للقوى المقاطعة للالتحاق باقتراع تشرين. إلا أن البعض راهنوا على أنني لا أستطيع العودة لتلك الانتخابات. قانونيا أوفى التيار بمتطلبات الترشيح والمشاركة وفق لوائح المفوضية، ولا عواقب أمام عودته للمشاركة في الانتخابات. في المحصلة قاطع الصدر منفردا وعاد وخلفه جميع قيادات التيار.